السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم l'équipage؟ مالكم شوية، معكم الزجي الحقير بحلقة جديدة ورائعة. المهم لا علينا، معكم الزنجي هذا راهو يديرها بالفين l'équipe ولاني جاي وقاعد تحبوه الكحلوشه. احنا على بالي بلي نتوما تشتيو الكحالش. هيا فكنا وخلينا هيا. وكاين تيقول لكم بلي طوا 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 ما نعرف شي ما نعرف شي. باين l'équipe ال copyright، خطينا من ال copyright. وهذا l'équipe ماهوش تاع copyright، يسوق بلا عقل، ياخذ حذرو. هذه هي افضل سائق في الجزائر، هذه هي نيك يحرق حتوني يماك الزبيه الكاميو تاع شكوبي. المهم افضل سائق في GTA، هذه هي l'équipe. لا عليكم السرعة نيك مك السرعة الخارقة. الزبي بنانا الطوموبيل الزبي. We bring in the studio this morning one of the gay rights activists, Mr. Should I call you Mr? Pepe Julian Onzima. Thank you for coming in. Thank you, thank Good morning. you. منيش Why are you gay? منيك كاينين اللي عاطي يمك. You are gay. You are a transgender. What shows that I'm gay? اهرب على حتوني، اهرب اهرب ده. هرب معك افضل سائق في الجزائر يا الزبي نيك امك. هربي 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 مدام هربي، انا ما نحلبوش، حنا ماناش حنا تاع البارحة. كيف ما كيف مدام اساسك تشوف واحد السياق عليكم مومنيكا jamais شفتوها في حياتكم. يحرق l'équipe الزبي، مشكلة على بالكم ولا مشكلة كيفا. اني ال PC تاعي نلعب به انتيك والله الحمد لله. ان شاء الله ربي يرزق جميع واحد عنده. انا نتمنى نجيب PlayStation، خصني غير PlayStation 5 نلعبو GTA قديمة. و PC تاعي محترم، مش تقولوش عنده PC gamer gamer gamer، راكم فاهميني كيفاه يعني. واش تنصحونا واش من كارت نجيبو ولا نجيبو PlayStation خير؟ لان نشتري ديما نصائح تاع المتابعين. انا شو ولد القحبه، شو هذاك الكاميو هذاك GTA هذه يديك واحد les options شغل ذراع، لازم تناء تناء، هذه هي لازم تناء. يخرجوك منها كاميو كتعود تسوق، المهم يديروك العراق يا رب. دوكا انتو l'équipe يسكت على الزبنه، خلينا نهضروا مع المتابعين. الزبي حرقتوني يماك الزبي، تا ما تخلينا نهضروا ولا نسوقوا تا التمني غير بينا. فهمتوا l'équipe؟ نشي PlayStation ولا يسكت الزبي هاك هاني تخبطني حتوني يماك الله الزبي. واش نشريو l'équipe PC ولا كارت؟ حتوني ما هضرات. نشري كارت شاشة ولا PlayStation 5؟ واش رايكم نتوما؟ عطيونا حنا النصيحة. الماذا بيا اي لعبه تخرج لعبوها، سمحونا بك جاني نلعب سبايدر مان وما صلحتليش. فهمتوني كيفاه؟ راجع نلعب معاكم سبايدر مان ثناء الصوت ثناء الزب. انا ديما بالمشاكل، ديما نجي نصور حلقة ولا كنت نقول جيت صوره موسيقى انتيك، هاني جيت نصور حلقة هاني اني امو علينا اساس ني نكسيري ليه وزبي منا نخرجو من هيه. هربا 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 كيف قلاويك هاني يا l'équipe. انا ديما نتناكش الطوموبيل كيف رديتها شوف كانت انتيك نتلاها يماها. المهم لازم حنا نحكو زيون نيك او مليك مليك عليك مليك عليك. الدولة دي تاع زبي هاكا تعرفو ملي كندورو معاهم يا حتوني ما نديرو هكا يا سهلة لي كيفاش تعقبو الدولة هذه. المهم انا قلت نديكم GTA خير، خصني نديكم انا ما نديكمش حلقة. انا ماذا بيا كل يوم نصور، انا هذيك شو شغف، انا راني بطالة l'équipe، ما عندي لا دراهم، راني زقو فهمتني كيفاه. اشتريت PC، خدمت تعبت وشريت هذا ال PC. واش هذا ال PC جا هكاك برك الزبي، راهو تعب وسهر وزبي ومنا فهمتوني كيفاه. او تناء الواحد باش جاب ال PC هذا تاع الزبي. نقولش بلي هذا السيد هو على بالي بلي المشاهد لو يتفرج في الفيديو ماذا به يكون عنده PC، حنا ماذا به ربي رزقنا كامل فهمتوني كيف. نهضر لكم كيما يقولوا من القلب، عشت واحد المعاناة الزبي jamais في حياتي. انا تمنيت كنصور في يوتيوب. داير شغل يا الزبي نخرج داك شغل l'équipe هوايه تمنيك، فهمتوني؟ انا نصور لكم برك هكاك برك على جال المتعه، على جال المتعه. ان شاء الله ربي يرزقنا كامل، واحد ما يحسد خوه، والله يا l'équipe واحد ما يحسد خوه. انا حتى انني كبير، فهمتوني كيف؟ انا ماذا بيا نشري تيماكس وزبي نقول نشروه وزبي حاجه ما تخصني، بس لا غالبه l'équipe، راكم تعرفوا الماديات في الجزائر، زبي هنيك هذا ما كان عايشه الزبي كيف كيف. كوفيرو روحنا l'équipe هنا، ان شاء الله برك ما تجينيش الدولة، يا الدولة زبي، يا روح هو زبي روح. ما راح حطاو زبي حتى تنكت الروضة زبي تفلكت. فهمتوني l'équipe؟ واحد ما يحس خوه، والله صدقوني l'équipe دير حاجة. يعني بكري واش كان عندي Play 2، الناس في 2022 امن ولا ما تامنش، الناس عندها PC عندها Play 4، فهمتوني كيف؟ انا عندي Play 2 وفي عمري تسمى 18، يعني فهمتوني كيف؟ فهمتوني معناتها كيف الناس تخرج Play 4 Play 5 Play 3، انا Play 3 ما لعبتهاش اخويا، شريت PC ونيت مخ. هذه هي. ان شاء الله تكون فرت الحلقه عجبتكم، انني شتيكم l'équipe، ماذا بيا يكون عندي community تكون مليحه تاع gaming، ديكم انا ال gaming، انا ما نديرلكش انا live انا تاع التمنيك هذاك، ولا انا ندير live كي يطلع ان شاء الله نقدر ندير حنا في كيك. المهم انا ان شاء الله لان نجحت نوعدكم ندير لكم vlog وريقلكم، شوني ماكتا شوني ندير لكم vlog وريقلكم وحاجه ما تخصكم، فهمتوني كيفاه؟ هذه هي والله حاجه ما تخصكم. وتحياتنا لكم وجميع الولايات الوطن. ايا peace out، يدكم فيه.